اهلا وسهلا بكم كاملين. كنتمنى كلكم تكونوا بخير. واول حاجه نبغي نديرها هي نشكر الناس اللي متبعيني والناس اللي ما متبعينيش. كنتمنى انكم يعني ما عرفتش نعز عليكم اولا شي حاجه وتقدروا تتبعوني. اكيد تعجبكم الكونتوني ديالي وبانت لكم شي حاجه اللي تقدروا تستافدوا منها اولا اللي تقدر يعني عندها علاقه بلي سونتر دانتيغ ديالكم. بون بالنسبه لي اليوم بغيت نجاوب على واحد لا كيسيون اللي كتعاود ليا بزاف، هي هاجر شكون انت؟ حيت يعني بنت في الفيسبوك واحد الوقيته يعني بزاف اللي كانوا تيسولوني شكونتي دونك وعلى الباركور الدراسي ديالي. دونك قلت اليوم غادي نجاوبكم على هذوك الاسئله كاملين ديالكم، والناس اللي يعني ما سولونيش هذا السؤال هذه يعني فرصه انكم تعرفوا هي شكون انا. بالنسبه لي انا هاجر، العمر ديالي 22 عام، يعني غنبدا لكم بهذاك الشيء كلاسيك وابخي عاد نمشي لكم للديتاي. دونك انا يعني مغربيه ساكنه هنا في فرنسا في كون. الباركور الدراسي ديالي كنت كنقرا في لانسا ودابا تنقرا في ليزيكس في كونيت، دايره الهندسه سيستم امباركي. غادي ندوز لكم اون بريف على كيفاش بديت اصلا المشوار الدراسي ديالي. في الابتدائي ما كنتش كنقرا الصراحه مزيان، كان عندي غير مع الرياضيات والرسم. ابخي من موراها في الاعدادي اولى اعدادي كان واحد التغير واحد التحول اللي كان زعما ايجابي بزاف في حياتي. كانت يعني طاتي كانت درت لينا يعني المنافسه ما بيني انا واختي ساره وخالتي ليلى. قالت لنا يعني شكون اللي زعما اللي غادي يجيب 15 غادي يكون عنده واحد الجائزه. بون انا هذيك الجائزه يعني وليت كنخدم عليها بزاف، انا يعني من واحد الشكل اللي حتى كانت شي حاجه زعما قدامي واحد الهدف كنخدم اكثر. دونك من موراها وليت فريمون يعني واخا مثلا ملي تنوضوا الصباح في رمضان كنبقى جالسه كنخدم كنقرا ودازت فريمون يعني واحد المرحله اللي زوينه من حياتي بزاف. تنفكرها بحال يعني عاد السيمانه الفايته ولا شي حاجه. نفكر هذيك الاولى اعدادي بزاف حيت كان عندي شانجمون كبير في حياتي. اون توكا كان في حياتي زوج ديال لي شانجمون اللي كانوا ايجابيين بزاف. كان هذا هو الاول والثاني من بعد غادي نقولوا لكم. دونك من موراها يعني انا فاش هي قالت 15 انا بهذيك الخدمه ديالي كنت جبت 17.55 في الاول ومن بلوتو 15.45 في الدوره الاولى وفي الدوره الثانيه 17.55. ومن موراها صافي وليت يعني في الثامنه والتاسعه ديالي وليت 18 الفوق وفي التاسعه جبت 19.15 وكنت كلاسيت انا هي الثالثه في قنيطره. من مورا ما تكلاسيت انا هي الثالثه في قنيطره كان واحد التتويج في البلديه وهذاك الشيء كان فريمون عجبني بزاف وتعرفت على ناس حتى هما يعني تيقراو مزيان. يعني الاول والثاني الاول عقد عليه هو شادي العدناني وبالنسبه للثاني ما عقدتش عليه بصراحه، ما عقدتش عليها بلوتو كانت بنت فاطمه الزهراء شي حاجه. بون ابري الاعداديه كنت درت سيونس. من مورا سيونس درت سيونس مات يعني تما وليت نجي انا هي الثالثه الثانيه ماشي ما جيتش الاولى في لا بيريود ديال الليسي. من مورا الليسي ديالي كان عندي لو شوا ما بين لي كلاس بريباراتوار و لانسا ولا فاك. اختاريت لانسا. علاش اختاريت لانسا؟ باسكو بالنسبه لي كلاس بريباراتوار يعني كانت شي حاجه اللي بالنسبه ليا خاصني بصح نكون فيها ديما بريزونط ديما يعني حاضره ايتو. وانا كنت تنفكر انني ندير لا فاك ماشي حتى لانسا. علاش؟ لان اصلا هذيك كانت تبان لي غادي ندير غير عام في المغرب وابخي غادي نمشي لالمانيا. كنت باغا نجي نقرا هنايا في المانيا في اخن يونيفرسيتي. مي ابخي درت يعني علاش درت لانسا قلت غادي نبقى يعني نحضر لي كور ديالي و او ميم طون نكون يعني تنقرا الالمانيه اللغه اون باراليل. وهذاك الشيء هو اللي درت لانسا وما درتش لا فاك حيت كان صحني واحد الدري اللي كنمشي ليه تحيه من هذا المنبر هو عبد السلام سلاك. كان صحني قال لي ديري لانسا وما عرفتي زعما اي سيري زعما دوزي الكونكور. انا كنت حتى الكونكور ما كنتش غادي ندوزو. قال لي سيري بعدا يعني جربي حظك وما تضيعيش واخا زعما باغا ديري هذاك الشيء ديال المانيا تو حاولي يعني ديري زعما شي حاجه اللي باش بدلتي الراي ديالك ما تندميش. دونك كنت درت لانسا ومن موراها بوسكو يعني كنت مركزه بزاف على الالمانيه كنت كنديرها كل نهار. كانوا جاوني لي غاتراباج يعني 4 غاتراباج. دونك صافي ولات عندي يعني واحد السيمانه كنت دوزها ديال الخدمه بزاف
باش يعني نفاليدي هذوك لي غاتراباج اللي جاوني الامتحانات. وتما كان عندي قرار انني نحبس الالمانيه او لا يعني ما نديهاش في هذوك لي غاتراباج ديالي ونضيعهم، حيت كانوا عندي امتحانات حتى في الالمانيه. دونك حبست الالمانيه في هذيك لا بيريود وركزت على لينسا، وحيت اصلا كنت فريمون ولفت لينسا، كنت ولفت ناسها لي زامي ديالها اللي كنوجه ليهم تحيه من هذا المنبر، الناس اللي متبعيني من لينسا شكرا لكم بزاف. دونك كنت صافي درت لينسا وعجبتني بزاف، وفريمون كنصح بها الناس اللي من مورا البكالوريا تنصحهم بلينسا، سورتو لينسا ديال قنيطره. مدرسه زوينه بزاف وفيها واحد الجو اللي فريمون ما لقيتوش واخا جيت زعما لفرنسا. واخا جيت لفرنسا زعما هنايا ما كاينش هذاك الجو ديال المدرسه ديالنا لينسا قنيطره، شي حاجه اللي زوينه بزاف. دونك صافي من موراها يعني بقيت ندير الالمانيا غير السبت، وكملت 4 ديال لينسا. من مورا هذيك 4 يعني كنت داروا واحد الكلاسمون وكنت كلاسيت مع يعني الناس الوالا، ماشي الوالا مي بون يعني كنت لا 11 مي ابري كنت جيت انا الخامسه. مي في الترتيب اللي كانوا داروا يعني حيت كانوا خداو اون كونسيديراسيون، كانوا خداو 3 اني و 4 اني غير الدوره الاولى، يعني انا كنت جيت الخامسه حتى لا فان ديال 4 اني. دونك كنت صافي اختاريت ليزيكس ديال كون وجيت ليزيكس. ملي جيت ليزيكس هنايا شنو اختاريت في لينسا كنت دايره الاول درت الكتريك، ومن موراها كان يعني الاختيار ديال الشعبه اختاريت سيستم امباركي الكترونيك. بالنسبه للناس اللي ما كيعرفوش شنو هي سيستم امباركي الكترونيك، يعني الدومين اللي كنخدم فيه سيستم امباركي الكترونيك يعني ملي امباركي واحد البروغرام انفورماتيك او لا يعني واحد الكود امباركيو في واحد السيستم الكترونيك، بحال مثلا ملي تنهضروا على جي بي اس او البورد ديال الطوموبيل او هذاك الشيء في الدومين ديال الطيارات، يعني في البورد اللي قدام ايتو. كاينين يعني في الروبوات في بزاف ديال لي دومين كاين هذا الشيء ديال لي سيستم امباركي، وفريمون كنبغي الدومين ديالي بزاف. وحتى دابا كنقرا في ليزيكس دايره سيستم نوماد اي ريبارتي، حتى هي يعني بحال يعني راه شي حاجه اللي ايكيفالون للسيستم امباركي. و لافونتاج ديال هادشي اللي درتو هو انه غادي يكون عندي زوج ديال الدبلوم ديال لينسا قنيطره والدبلوم ديال ليزيكس هنايا، يعني دبلوم انجينيور ديتا في المغرب وحتى في فرنسا. بالنسبه لي هذا كان افونتاج كبير، يعني هادشي علاش اختاريت انني نجي لفرنسا وماشي لالمانيا، باسكو قبل كنت يعني مبرمجه على المانيا. مي بون بدلت من بعد رايي وجيت لفرنسا وعجبتني بزاف وعجبوني ناسها و لي زامي ديالي تو. دونك الحاجه اللي نبغي نهضر لكم عليها ثاني اخرى شنو كندير في حياتي، شنو كان يعني ابار الباركور. كنخدم مع فايفر. يعني هي واحد الشركه عبر الانترنت، يعني الربح عبر الانترنت. دونك تتحط فيها لي بروجي ديالك او شنو كدير والناس كيبروبوزيو عليك دي بروجي ديالهم. كندير هذاك الشيء ديال النيت ديال الدومين ديالي الالكترونيك، وتندير ترجمه ما بين الفرنسي والانجلي والالمانيه، يعني لي 3 لونغ. وعاد تندير هذاك الشيء يعني حتى شي واحد احتاج بروجي روبو، يعني بغى يدير واحد الروبو عنده شي بروبليم شي كود عنده شي حاجه الكترونيك كنقادها ليه هذا كوتي. وكنخدم عاوتاني يعني مدرسه في يعني في لي كورت سوتيان. قبل دابا يعني كنخدم تندير لي كورت سوتيان ديال المات والروبوتيك. قبل في المغرب كنت خدامه مع لا كابيتال، هو واحد السونتر اللي جا في قنيطره قدام مروه. كنت خدامه معاهم وكنت كلاسيت يعني مع لي ميور بروف، حيت كانوا عندي بزاف ديال لي زيتيديون تما، كانوا بزاف اللي يعني كنت كنقري هذوك بزاف ديال لي ماتيير وكان عليهم يعني الطلب. دونك كنت كلاسيت مع يعني لي سوبر بروف الاولين في هذيك المركز. وكنت عاوتاني خدمت حتى مع صوفي باري، يعني كنقول لكم شنو كنت كندير، حيت انا جي سوي بيرسون يعني انديبوندونت فينانسييرمون. ما كيعجبنيش مثلا نقول الوالدي يعطيوني اولا شي واحد يعطيني، كيعجبني نكون متحرره يعني ماديا، ندير اللي بغيت، نسافر فين ما بغيت، ما يقولش لي شي واحد شنو درتي ولا فين مشات لك الفلوس، شنو شريتي بيها، علاش شريتي هذه غاليه، علاش مثلا درتي
علاش مثلا درتي الكيغاتين، علاش مثلا درتي هذه، علاش هذه، علاش هذه. كيعجبني يعني نكون انسانه متحرره في حياتي. هادشي علاش اختاريت انني من مورا البكالوريا بعام واحد من موراها اختاريت يعني قلت لدارنا ما تبقاو تعطيوني والو، غادي نتكلف براسي وصافي. من هذيك الوقيته الحمد لله وانا اموري غادا مزيان. خدمت مع صوفي باري، خدمت مع كريستيان لي، وخدمت مع لا كابيتال، خدمت في هذاك الشيء ديال لامبورطاسيون يعني من لاشين يعني كنت كنجيب هذاك الشيء ديال الشينوا المنتوجات وكنعاود نبيعهم في المغرب يعني ككل. كان عندي واحد الجروب فيسبوك في 15000 وزياده ديال البنات يعني راه معروف بالنسبه للمغربيات اجمل نساء الكون. دابا ما بقيتش كندير فيه هذاك الشيء، قبل كنت ندير فيه هذاك الشيء. دونك شنو اخر صافي خدمت في هادشي هذا، وخدمت في لي كورت سوتيان في المغرب بزاف، خدمت مع لا كابيتال بزاف بزاف بزاف، ويعني كنت نخدم معاهم في الصيف بريسك 10 سوايع في النهار، بعد المره 8 كل مره وشنو. مي كنت فريمون كنت يعني كنت محاربه. صافي هادشي اللي بغيت نقول لكم، وتنظن انه صافي سالات بالنسبه يعني للتعريف بيا اي تو. مي حاجه اللي نبغي نقولها لكم باش نختم الفيديو، انا انسانه متفائله، تنبغي الحياه. الناس اللي بغاوني مرحبا، الناس اللي ما بغاونيش ماشي مشكل. المهم عندي هو انني انا الحمد لله ما عنديش الحقد للناس، وما عندي حتى شي يعني ذره ديال الكراهيه او لا شي حاجه بحال هكا. الحمد لله كنبغي الناس كاملين، والناس واخا ما كنعرفهمش يعني كنبغيهم، وما عمري ما كنعطي دي زانتربريتاسيون اللي خايبين على الناس اللي ما كنعرفهمش. دونك هذه انا، واللي نبغي نقول لكم انني حاجه اخرى كتعجبني نكون يعني نشيطه في الحياه، كتعجبني الحياه ككل، كتعجبني الحياه بزاف وما تنبغيش نكدها على راسي، كتعجبني الحياه السعيده. وشكرا لكم على التتبع ديالكم، وان شاء الله في حلقه قادمه او فيديو جديد. شكرا وبسلام عليكم.